هذا اللاعب اختفى اثناء المباراة بداخل الملعب امام الكاميرا. مثل ما شفت، هاي الحادثة صارت بأحد الملاعب وتحديدا بالهند، وهذا اللاعب اللي شفتوه اللي سجل هدف اختفى امام الكاميرا مباشرة اثناء الاحتفالية هو واصدقائه. وبصراحة عديد من التفسيرات اللي طلعت على هذا الفيديو محيرة وما لها تأكيد ولا حد مستند عليها، وانا اقتبست بعض التفسيرات الموضحة او المقربة لهذا الفيديو. واحدة من التفسيرات يقولون بسبب الكاميرا مرات يصير بيها glitch وتخفي اللاعبين بدون اي سبب بسبب الخلل اللي بيها. اما التفسير الثاني يقول بسبب السحر اللي استخدمونه الهند اثناء المباراة للفوز، وقالوا سنة من السنين انه لعبت البرازيل ضد الهند، هسه شوكت انا ما اعرف صراحة، وقالوا انه خسرت البرازيل بنتيجة 35-0، وقالوا انه من بعد ما انتهت المباراة وحللوا اللعبة طلعوا مسوين سحر اسود بالملعب. ويقول لك من هالحادثة منعوهم من يشاركون من اي مباراة واي دوري تخص كرة القدم. وارجع واقول لكم يا اخوان، التفسيرات لهذا الفيديو هواي، ولكن التفسيرات اللي اعطيتكم اياها شوي مقربة لهذا الفيديو. وهسه وصلنا لنهاية الفيديو، هسه كتبوا لنا بالتعليقات فعلا منعوا دولة الهند من المشاركة بالمباريات بسبب السحر لو لا. وهسه اقدر اقول لكم حطوا لي like ومتابعة وكتبوا لنا رايكم بالتعليقات.